ثلاثة الماتشات. الجيش الملكي يعني حتى المعنويات ديالو غيترفعوا ديال بصح. واهم نقطة اكثر اللي غنهضر عليها من غير الجيش الملكي هي نهضة بركان. نهضة بركان اليوم رغم الاقصاء ديالهم، الصراحة ما خصش الجماعة ديالهم يتقلقوا، بالخصوص الاداء اللي قدمات النهضة البركانيه. بركان رغم الاقصاء الا انني فرحت على الاداء اللي قدموا اليوم. علاش؟ انت قدمتي اداء كبير ضد يعني متصدر الدوري، هذه اهم حاجه. والحاجة اللي عجبتني اكثر اللي ما كنشوفهاش في اي فريق، التسيير ديال الماتش. رغم يعني انه كنشوفوا الجيش ضاغط عليهم، الى انه بركان يعني بالذكاء ديالها كتعرف كيفاش تسير الماتش. لاحظنا في لحظات انه بركان كيشدوا الماتش، مرة كيركنوا اللور كيلعبوا مرتدات، مرة كيبنيو اللعب، كل مرة وكيفاش كنا كنشوفوا النهضة البركانيه. هذا الشيء كيطمئن ديال بصح، بما انه تابعوا واحد النهائي. الحاجة اللي مزيانه انه بركان كتعرف تجيري.